مرحبا بكم متابعينا الأعزاء في قناة المغرب نيوز. نحييكم أينما كنتم ونوافيكم دائما بآخر المستجدات من قلب الحدث. شاهد صادم من قلب مدينة فاس. 3 سيارات تحترق في لحظات وسط ذهول المواطنين، والحريق غامض ومفاجئ. فما الذي وقع مساء أمس قرب مقر غرفة الصناعة التقليدية بفاس؟ مساء أمس الأربعاء، وفي لحظات لم تمهل أحداً، اندلعت السنة اللهب بشكل مفاجئ في 3 سيارات كانت مركونة على الرصيف غير بعيد عن مقر غرفة الصناعة التقليدية بجهة فاس مكناس. النيران امتدت بسرعة كبيرة والتهمت المركبات بالكامل، محولة إياها إلى مجرد هياكل محترقة. لا شيء نجا. شهود عيان أكدوا أن الحريق اندلع بشكل مباغت دون سابق إنذار، مرجحين فرضيات متعددة. البعض تحدث عن تمس كهربائي محتمل، وآخرون أشاروا إلى احتمال وجود فعل مدبر أو تصفية حسابات. وعلى الفور، استنفرت السلطات المحلية كل أجهزتها، وهرعت عناصر الوقاية المدنية إلى مكان الحادث، حيث تم تطويق السنة اللهب ومنعها من الامتداد لباقي السيارات أو المرافق المجاورة. النيابة العامة دخلت على خط الواقعة، وأمرت بفتح تحقيق عاجل لتحديد ملابسات وأسباب هذا الحريق المفاجئ، الذي لا يزال يلفه الغموض إلى حدود اللحظة. فهل يتعلق الأمر بحادث عرضي؟ أم أننا أمام عمل إجرامي خفي؟ أسئلة كثيرة مطروحة، والإجابات قادمة من خلال تحقيقات الجهات المختصة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليوصلكم جديد تطورات هذه القضية الغريبة. إلى اللقاء.